رايحين على سوق الجمعة نشتري بايسكل جديد، بايسكل الأصفر. لا تضوج لأن راح أبيعك الواحد يعتني بيك. شنو دعاء الخروج؟ بسم الله، توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله ثلاث مرات. والله بابا لو رايحين بالسيارة والله أحسن. ساهمت على الكبكية ورجع البايسكل بتاكسي، اهو وجزء خمر. في كية احسن. الستوتة على الأقل فيها مكان كبير تقدر تشيل البايسكل بيه، بس التاكسي وين؟ لازم تنزلك شانه وسيارة ناسية وما أعرف شنو، شغلة داتشة. فلوسك تكفي تشتري بايسكل؟ اي. واذا ما كفت؟ انت تكمل ولا نطيك. يا ابويا صمتني الشمس، تعال 6 بركية. صعدنا بكية. شباب، وصلنا جنة البايسكلات. شوف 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 شوف. طبعا انا حاليا اذا اتبدد هنا ما بين، بس بايسكلات. مشكلة موجود حلو بس مو نظيف. شوف هسه ذاك البنفسجي والله حلو بس مو نظيف. يلا. نزلنا واحد نظيف حتى ذا اسود. يلا هسه تلقي. ها، ما لقيت؟ بلى، هو هذا اللي اريده، لقيته. لحقوا عليه شباب. اشتري لك هذا؟ امزح امزح. شوف ذاك الازرق، نفس بايسكلي بس لونه ازرق. ذاك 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 ذاك. ليش ما نشتري لك هذا؟ حلو، عجبني. شباب، لقينا ستوتة مثقفة. شباب، شوفوا هاي النوعيات كلها مال بالة، بس صعب تلاقي واحد نظيف يعجبك. هسه شوف ذاك البنفسجي حلو، المشكلة مو نظيف. خلينا نروح نشوفه. لحقوا شباب، نشخط من هنا ومن هنا ومن هناك لحد هاي اللزقات. والله حلو بس حرامات وسخ. شباب، شوف هذا المشاكس وسخ، تراب دحق عليه الا مدروس وسخ. شو نسوي؟ جاي يدور لون غريب، جاي يدور لون اصفر وما يلقي. هذا البيع الرصاصي. ما ادري، هسه نشوفه. يلا. شكلك محتار لو تريد لون محدد. والله اللون اللي اريده ما موجود، بس عجبني هذا الرصاصي. حاليا احنا بمحلات الاخوين والسلطان، عندهم بايسكلات جديدة ونظيفة وفول. زوروهم. اشترينا هذا الوحش الازرق الحلال الجديد، وراح نركب لكم اياه ونجيب نشوفكم اياه بمقطع جديد. اشترينا له حماليات زرق، ولا تنسونا من اللايك والاشتراك. إيه. قولوا قولوا ما شاء الله. بس شوف الزراق ماله، ها هذا شوية تراب لان محبوس. من الشحن. من الشحن. شباب، طبعا جاي ندور تاكسي يصعد لنا البايسكل وياه، ماكو، كل السيارات صغيرة، لازم نستعين بالستوتة. هذا هدية النجاح. اي، بس بعد يعني ما خلصت. واذا ما نجحت؟ اذا ما نجحت عود انطيك البايسكل الاصفر. تعال تعال. شباب، شوفوا هاي ابويا سواها بالمحل، واذا عجبتكم وعجبكم المقطع خلونا لايك واشتراك.